سلام. هادو بطبوط، هذا بطبوط معمر. ويلي لا ما سمناش. سلام. اليوم غادي نديرو مسمن معمر بالجبن، وشنو تاني انا؟ فرماج. وبالفرماج. انا يعني déjà كنا مجربين فطرنا به وقلنا نعاودو نصوروه باش ضروري تستافدوا منه. طريقه واعرة زوينة لذيذ. المهم هادشي هو عندنا déjà، ولكن قلنا نعاودو نصوروه باش تشوفوا حتى نتوما الطريقة. داكشي خطير. والله تا ديال الناس الاليبه. ويلي ديال الناس. وبارخص الاثمان. يلا بقاو معنا. هنا اش درتي يا امل؟ هنا درت زلافه، عبرت بهادي، ها انتيا. ياك هادي، هاد الزلافه هادي كتهز رابعه. هي. ياكي؟ درت رابعه فينو. هي 250 غرام. ورابعه فرينه ديال البلدية. الفرينة البلدية كتباع، كاينه العبار، كاينه الطاحونه. خضرة بالطاحونه. موجوده. ما درتش ال force كاع. لا ال force حنا ما بقيناش حاليا كاع كنخدموا به. صافي حنا كنا كنخدموا بالبلدي وبداك الشيء. خميره بلديه. لا رجعتوا رجعنا داكشي ديال للقنوات. الزمان. رجعتوا للقناة كلشي. صافي غادي ندير هنايا معلقه صغيرة ديال العسل، وغادي نزيد المعلقة صغيرة ديال الخميره ديال الخبز. والملح. وشوية ديال الملح. صافي وغادي نعجنو بالماء بجوج دافي. كيسان ديال الحليب. هكا. وربع كاس ديال الماء دافي. جوج كيسان عنبة حليب وربع كاس الماء. هما انا نتلاقاو دابا باش يشوفوا. سير يلا سير على الله. احنا زدنا هنا الخميره ديال الخبز وعسيله وشوية ديال الملح. دابا غادي نعجن بهذوك جوج كيسان ديال الحليب اللي قلت لك. أييه. جوج كيسان الحليب. دافي. دافي. صافي العجينة كتكون مرطبه ما هي الاحسن ما تكونش قاصحة. لا بحال عجينه المسمن، غير هي فيها الخميره، يعني غير كتخليوها شوية تخمر وصافي وكتبداو. المهم حتى نوريوهم. ولكن راه كيجي ما نحرقوش. ما surtout بهذيك نحرقوش. la farce، هذيك الحشوه اللي ديال الجبن وهذا والفرماج. ما نحرقوش المراحل. فرماج حمر، يعني فرماج. فرماج احمر. المهم اي انواع دابا ولاو كثار. ما عندهمش الاحمر يديروا غير هذاك. لا علاش، بالعكس حاجة ولا الواحد بغا يديرها موتزاريلا يديرها. ولا. انت ولا. المهم هاي العجينة كيفاش كتكون، ما قاصحة ما جارية، شفتي؟ هي كما كانت شوية هكذا المهم تلصق في اليد. شوية. احسن. انا غادي ندير لها واحد شوية ديال الزيت وغادي نغطيها ونخليها شوية تخمر، ياك؟ وغادي نوجد الحشوه اللي غادي ندير فيه. ايوا بقاو معايا لاله يا سيدي تشوفوا الحشوه كي دايرة. يا سلام. هانتوما شتي العجينة هي دغيا تجمعات، ها شتيها؟ يلا. ما قاصحة ما جارية. يعني حتى الخدمة ما كتخدمهاش بزاف. لا شتي؟ برافو. صافي غنخليها دابا ترتاح. دابا غنوريكم الحشوه شنو درت فيها. درت فيها الجبن وفرماج محكوك. دابا غادي نخلطو مزيان. بغيتو تزيدو حتى شوية الزعتر ممكن انكم تزيدوه. صافي غادي نخلط مزيان ونوريكم الطريقة ديال المسمن. هنا درتي الزبدة. هنا ذوبت شوية ديال الزبدة، شتيها؟ ذوبت شوية ديال الزبدة، وهنايا الزيت باش غادي نسرح العجينة، وهنا شوية ديال الفينو. دابا هنا كتخلطي. بغا يزيدوا شوية الزعتر حتى هو كيجي زوين. الزعتر كيجي واعر. محكوك. المسمن اللي درتي البارح كان درتي فيه الزعتر. ندير فيه شوية. باقي؟ كاين. باقي، يلاه زيدي حتى في هذا. ها هو الزعتر زادتو هنايا. لا نحرك ليك، لا ما نقدرش كنصور ونحرك. تبقاي غير التصوير اختي. بزاف عليا. باش داكشي تحرك. بزاف عليا صاحبتي نحرك ونصور. الحشوه كتجي واعرة. لا زعما كان يعني حتى في الفطور تصور كنفطروا بهاد الايام. خطير خطير خطير. جربوه هو هذاك اللي عمرنا هذاك النهار، عمرتي واعر. صافي، صافي، غادي غادي نخليو. نصلح دابا العجينة. ها هي العجينة وخليناها هنايا، غطيناها ب le film alimentaire، خليناها حتى ترتاح شوية. دابا غادي باش نوجدو تعطينا وحدة. الطور. كيف العادة، يعني المسمن كديروا هنا الزيت، كنسرحو وحدة. كتورقوها. هذا راه غير زعتر بقى ليا في يدي. عرفتها صحتها. عرفتي؟ التراب. ايوا ما نعرف اختي. المهم ها هو الزعتر. هانتوما راه كتكون العجينة زوينة وكتعطيكم الطوع، شتيها؟ هي. كيف ما ارتاحت، كيف ما كيف ما تخدمات. ارتاحت وهذا. ماشي كاع تخدمات بزاف صراحة. غير هي ما دلكتها ما حتى شي حاجة، فهمتي؟ هذيك الخميره قلتي لي حق هذاك النهار. بحال هادو ما كيديروش الخميره في المسمن. باش الاحسن دار. الاحسن دار أولاً حتى ما في الهضرة. تضرش، ما أولاً تضرش. باش ما يضركمش المسمن، من الاحسن ديروها، فهمتي؟ وجه هشيش. تيجي واو، واعر. واو، شحال جه هشيش. دابا غادي ندير الزبدة هنايا من الوسط. ها هي. بغيت نوريهم، يعني ما بغيتش نقطع التصوير. هنا كترشي دقيق الفينو. دابا غادي نشد هذاك بحال شكل المسمنه غادي نديرو ليها، فهمتي؟ تماما. غادي نشدوها هكا. واخا تقطعات ماشي مشكل. ماشي مشكل، حنا ما بغيناش نقطعوا هاد الفيديو، بغينا يشوفوا دقه دقه. خدمي بعدا الاولى ومن بعد غاد صافي. يعرفوا هما كيفاش يخدموا الاخرين. غادي ندير ليها بحال وحدة. هكا. ها جوج. وهاد ثلاثه. تقدري تقلبي هاد الكليب. سير. شتي؟ صافي، نعاود نوريكم الطريقة كيفاش. نديرو شوية الفينو، ديري لها بحال هكا هكا. تقدري ديريها بحال هكا، لا. ترجع للور. لا. تاهي بعض المرات كندير هاد الطريقه. واختي طريقتك ماشي هي طريقتي. ايوا طريقتي انا تاني حتى الكواليس نقول طريقتي. شفتوا هانتوما كيفاش كتجي، هانتوما ها. واختي خاصك توري كيفاش ديري لهذيك الحشوه. دابا نوريهم كيفاش غادي ديروا ليها. انتظروا. صافي غادي نبقاو مستمرين. فاصل ونواصل. اجي نوريهم، اجي نوريهم الحشوه. ها تكمل دير الاولى وحده. هانتوما كتسرحوا هادي ياكو. ما كتسرحيهاش يعني لا. بزاف. لا، غير شوية هانتي. غير شويه. صافي، كنهز واحد المعلقة هكا كندير لها هكا، شتيها؟ اي نوع من الجبن استعملوه. اي نوع كي يفضلوا يديروه. ولا متوفر عندهم. انا استعملت هذا ديال الطاسه، زوين هذا. كاين جبلي، كاين جبلي، كاين بزاف. غير هذا سميتو هذا زوين واقتصادي. اقتصادي، voilà، اقتصادي. صافي، كنبقاو كنديروا لها بحال هكا. بحال البطبوط. بحال الكميميسه، تنديروا لها يا لاله بحال هكا، وتنديروا لها يا لاله بحال هكا. داكشي اللي صابني انا البطبوط. لا، انا ماشي كنت شفتو بطبوط. غير في هاد. شفتي كتيجي ما بطبوط ما ملوي ما شي حاجه. المهم شي حاجة وصافي. صافي، من بعد نوريهم صافي، غادي نتبع الطريقة كاملين بحال هكا ونتلاقاو في الطياب. ان شاء الله. شوف شوف شوف، درنا الاولى الطيب. هانتوما شوفوا كيفاش كيتنفخ، شفتوا كيجي مهوي وزوين ورائع. شفتوا كيجي واعر واعر واعر. هانتوما كيجي مفشفش، كيجي زوين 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 زوين. ما يمكنش. هانتوما شوف، هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، راه باقا سخونة، كيجي واعر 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 واعر. هانتوما واعر، شتي كيجي زوين. هانتوما غير جربوا جربوا، كيجي رائع على ضمانتي. شتي دابا راه باقي سخون، شفتي كيفاش كيجي؟ هانتوما كيجي مهوي والعجينه كتجي ناجحة جدا. ها واعر.